Hello and welcome to Rush Henrietta's ENL District Information, Part 4, Progress Reports. My name is Jamie Scripps, and I have an Arabic interpreter here who will introduce himself, who will help you understand. أهلا وسهلا فيكم. أنا مترجم حامد سليمان لدائرة التربية والتعليم في رش هنرياتا سكول ديستريكت، وهذا الترجمة موضوع نتائج الفصول السنوية تبع المدارس، معلومات عن نتائج الفصول الأربعة لمدرسة هنرياتا سكول ديستريكت. So we're going to start with the elementary progress reports. بدها تبدأ معاكم بالنسبة لنتائج الفصول تبع الصفوف الابتدائية للطلاب. So it's important to remember that each student is an individual. And because they're an individual, they will acquire skills at their own speed. وبالنسبة للطلاب، كل طالب هو مسؤول عن شخصيته، ودائما هو عنده الوظيفة تبعه وقوة فهمه وأسلوبه في المدرسة. So when we are showing these progress reports, we are charting their individual progress over time. So when they started until now. وهم لما بعطوكم نتيجة مثلا الفصل الأول من المدرسة، هم بعطيكم النتيجة اللي من أول ما ابتدأ لغاية ما وصل في الفصل الأول مثلا. Students will receive a progress report 4 times every year. وكل طالب بيبعتوه عنه نتيجة 4 مرات في السنة، وهي 4 فصول بيعدوها. These reports can be found in School Tool. وهاي النتائج بتقدروا تلاقوها على الكمبيوتر، بسموها School Tools. Now, it's very important to remember for your children, your English language learners, that they need time to catch up to their English-speaking peers. ومن المؤكد إنكم تعرفوا أو يكون عندكم وجهة نظر إنه الطالب اللي لسه بتعلم اللغة الإنجليزية بيحتاج إلى وقت أطول للتعليم في الصف. It can take 1 to 3 years to master just conversational English. ومعظم الأوقات بتأخذ من 1 ل3 سنوات لغاية الطالب ما إنه يصير يتكلم اللغة الإنجليزية يعني المقابلات أو يتكلم بطلاقة باللغة الإنجليزية. It can take 5 to 7 years to master that academic language that they need in the classroom. ومعظم الأوقات بتأخذ من 5 ل7 سنوات لغاية الطالب ما يتعلم تعليم مدرسي وتعليم أكاديمي، يعني على مستوى تعليم لغة إنجليزية، ويكون يعني مجتهد ويكون ناجح بالنسبة للصفوف اللي بدرسها في المدرسة. So as you can see, it's more important to show progress for our English language learners than to just focus on scores. المهم إنه يعني يكون عنده نتائج كويسة في التعليم اللغة الإنجليزية في الصفوف، مش بس نتيجة إنه يعطوه رقم، نتيجته تكون بالأرقام، ولكن لازم تكون نتيجته في التعليم. We want to always show that they are improving in their skills.
وهم بحبوا يشوفوا الطالب دائما عنده تقدم بالنسبة للتعليم اللغة الإنجليزية. Now, for the elementary progress reports, they will receive scores in math, reading, writing, listening, speaking, science, and social studies. بالنسبة للطلاب اللي من الصف الروضة للصف السادس، دائما ببعثوا لكم نتائج بالنسبة للقراءة، رياضيات، كتابة، علم الاجتماعيات. They will also receive scores for music, visual arts, and physical education. وفي نفس الوقت بوصلكم نتيجة بالنسبة للصف الموسيقى والفن، وبعدين بالنسبة للرياضة. Other things you may see on the progress report are comments and comments about behavior. وبعض النتائج اللي ببعثوا لكم إياها كل فصل ممكن تشوفوا ملاحظات عن أسلوب الطالب في المدرسة أو أخلاق الطالب في المدرسة. So for elementary students, they are scored from 1 to 4. بالنسبة للمدرسة الابتدائي، دائما العلامات والتقييم تبعهم تبدأ من 1 إلى 4. 3 is the middle. That 3 is exactly where we want them to be. الرقم الثالث، العلامة الرابعة، هو المكان اللي بحبوا يشوف الطالب، العلامة تبعت الطالب رقم 3 يعني. So if they score a 3, that means that they are meeting the standards and they are doing exactly what is expected for them to do at that grade level. إذا حصلوا على العلامة 3، هذا المدرسة اللي بدهم إياه الطالب يكون في الرقم 3، على أساس إنه بيكون الطالب على مستوى شو المدرسة بتعلمه والمعلمين، والمستوى على معتدل على مستوى الطلاب الثانيين. If they receive a 4, that means that they are doing what they are meeting the standards and they're even going beyond that. إذا الطالب تكون نتيجته رقم 4، بيكون هو يعني حاصل على درجة عالية وبيكون مميز بالنسبة للطلاب الثانيين. A 2 means that they are right below meeting the standards. They can meet them a little bit, but they still need help from the teacher to meet those standards. وإذا بتكون النتيجة رقم 2، بيكون الطالب يعني تقريبا بده يوصل المستوى، بس في نفس الوقت بيكون بحاجة للمعلم أو لمعلمة، مساعدة من المعلم أو المعلمة في الصف أو في المواضيع اللي هو بحاجة لمساعدة فيها. And a 1 means that they are not meeting the standards and they need a lot of help to try to get to those standards. وإذا بتكون النتيجة الطالب رقم 1، بيكون مستواه مش على معدل الطلاب الثانيين، وبيكون بحاجة إلى مساعدة أكثر من الطلاب الآخرين في الصف تبعه. If your student is an entering or emerging L, it is very common for them to get a 1 or 2 because they don't have the language to be able to meet those standards. إذا الطالب أو الطفل تبعكم بيكون مثلا في مبتدأ أو في درجة أعلى من المبتدأ شوية، طبيعي إنه يجيب بس رقم نتيجة 1، لأنه بيكون لسه ما يحكي اللغة الإنجليزية ولا يتفهم اللغة الإنجليزية حسب الطلاب الثانيين.
If your student is a transitioning or expanding L, it's more common for them to get a 2 or a 3. أما إذا الطالب بيكون على مستوى يعني أكبر من مبتدئ وبيكون يفهم اللغة الإنجليزية على مستوى ضئيل قليل شوي، ممكن يجيب علامة 2 أو على مستوى 3. Okay? And because they are still learning the language, what is most important is that they are progressing. المهم بما إنه هم لسه بتعلموا اللغة الإنجليزية، المهم مش العلامة، المهم إنهم يكونوا كل فصل بتقدم أعلى درجة من الفصل اللي قبله. And remember, it does take them time to learn the language. لازم يعني يكون عندكم يعني صبر عليهم أو تفهم في الوضع، لأنه تعليم اللغة الإنجليزية بأخذ معهم وقت لأنها لغة ثانية. It is very important to look at the comments about their behavior and about their effort and how much work are they putting in. والمهم إنه لما بتجيكم ملاحظات في النتائج اللي بتوصلكم على البيت، إنكم تطلعوا على الملاحظات اللي بتكون المعلمة كتبتها أو المعلم، على أساس تعرفوا شو وضع الطالب في المدرسة وقديش بيقدم لنفسه أو بحاول يتعلم أكثر من كل فصل بيعلموه فيه. يعني دائما عنده الثقة في النفس إنه بده يتعلم. Our main goal is to help our students progress to achieve that 3 or 4. مهمة المعلمين والمدرسة إنهم يتوصلوا لدرجة إن الطالب يوصل لنتيجة 3 أو 4 على مستوى معدل الطلاب الثانيين. يعني مهم جدا للمعلمين إنهم يوصلوا الطالب لدرجة مستوى الطلاب الآخرين اللي لغتهم كويسة باللغة الإنجليزية. Okay. In grades 7 through 12, they will also receive a report card 4 times a year. والصفوف اللي من الصف السابع إلى صف 12 برضه هم بيستلموا 4 نتائج في السنة خلال السنة. Okay. Now, they will not receive a 1 through 4. Their scores are based on 0 to 100. وهم النتائج اللي بيجوا في النتيجة اللي بيبعتوها كل فصل تجيش من 1 ل4. نتيجة 1 أو 2 أو 3 تيجي من 0 ل100. يعني معدل النتائج تبعهم بعدوه من نقطة 0 إلى معدل 100. Now, these grades, they may be based on tests, quizzes, papers, projects, homework, and participation. وهاي النتائج اللي من 1 ل100 أو من 0 ل100 تيجي حسب مثلا بيقدموا امتحانات، بيقدموا أسئلة للطلاب في الصف، أو نتائج فحوص على الأوراق على الورقة يعني، أو مثلا بيعملوا لهم شغل بالصف، يعني بعطوهم وظيفة وبخلوهم يعملوا الوظيفة في الصف، أو بحطوا له نتيجة عن الوظائف اللي بيبعتوها مثلا على البيت. إذا بكمل الوظيفة معناها يعني بحطوا له عليها نتيجة كويسة، أو نسبة حضوره في الصف، أو معاملته في الصف مع الطلاب ومع المعلمين. Now, the teachers will provide the students with an explanation of how those grades will be determined. حتى المعلم هو كمان بفهم الطلاب كيف، يعني بفهمهم كيف يحصلوا على العلامات الكويسة، وكيف المعلم بيقدر يحط لهم علامة كويسة في الصف. هو بفهمهم كيف الطالب يقدر يحصل علامة جيدة بالنسبة من المعلم. Now, with the 0 to 100,
65 to 100 is a passing grade. بالنسبة للعلامات، علامات من 0 ل 100 مثلا 65 بعدوها يعني ناجح. Below 65 is not passing. العلامة تحت ال 65 معناها علامة النجاح مش موجودة، يعني بيكونش الطالب ناجح في المدرسة. In high school, in grades 9th through 12th, students must get a passing grade to get credit for the courses that they take. The student في الهاي سكول من 9 ل 12 لازم يحصل على نتيجة ناجح لغاية يقدر يتخرج. And again, it's important to remember, for our English language learners, what's most important is progress and effort. والمهم جدا إنه بالنسبة للطلاب اللي بيتعلموا اللغة الإنجليزية إنه يكون عندهم علامة النجاح، والتعليم مهم أكثر من العلامة اللي بعطوها إياها كنتيجة. يعني المهم إنه يتعلم اللغة الإنجليزية بطلاقة. All English language learners will also receive an English language learner progress report. وكل الطلاب اللي بأخذوا لغة إنجليزية برضو بيجيهم 4 علامات في السنة، 4 نتائج في السنة زي الطلاب الثانيين. This report measures the progress for them acquiring the English language. والنتيجة هاي بتعطيهم مثلا نتيجة على الحصول على اللغة الإنجليزية. Okay? It measures listening, speaking, reading, and writing in English. والنتيجة هاي بتقيم قديش هم مثلا عندهم كفاءة يستمعوا للغة الإنجليزية، قديش عندهم كفاءة للكلام باللغة الإنجليزية، قديش عندهم كفاءة للقراءة أو الكتابة باللغة الإنجليزية. So when you're looking at this progress report, you will first look at what level your student, your child is in, the entering, emerging, transitioning, expanding, or commanding. وبالنسبة للنتائج اللي بيبعتوا لكم إياها للطلاب اللي بياخذوا برامج لغة إنجليزية، تيجي النتائج من 1 ل 5 مثلا مبتدئ أو درجة أعلى من المبتدئ بسموها emerging، يعني بدأ يفهم اللغة الإنجليزية. النتيجة الثالثة transitioning، يعني تغير لغة الطالب أقوى من السابق من لغة الانترينج والإمرجينج. وبالنسبة ل4 بيكون عنده توسع في لغته الإنجليزية وتقدم في اللغة الإنجليزية. أما في ال5 بيكون عنده نتيجة إنه صار يفهم اللغة الإنجليزية بطلاقة، ووظيفته إنه يعني بيكون تعليمه بالنسبة بسمع كويس اللغة، بيحكي اللغة كويس، بقراها وبكتبها. You should know the level of your students' English because your ENL teacher would have sent you a letter telling you what their level is in the beginning of the year. وهو من المفروض تعرفوا قديش مستوى الطالب من المعلمة، لأنها هي أول نتيجة بتبعتها في أول السنة. بعد ما يقيموا الطالب تعرفوا نتيجة وين الطالب تبعكم مستواه في اللغة الإنجليزية. Okay. Then you will look at the different skills for that level in listening, speaking, reading, and writing. وفي هاي النتيجة بتلاقوا مثلا النتائج تبعه بالنسبة لسمعه للغة الإنجليزية أو تكلم النطق تبعه باللغة الإنجليزية أو القراءة باللغة الإنجليزية أو الكتابة باللغة الإنجليزية.
And again, you will see 1, 2, 3, and 4 as scores. وبتشوفوا في النتيجة اللي بتبعت لكم إياها النتيجة مثلا 4 3 2 1. So 1 means that they still need a lot of teachers' help to achieve that skill. وإذا بيكون الرقم 1 مثلا في النتيجة بيكون الطالب بحاجة للمعلمة، مساعدة المعلمة، يعني بحاجة كبيرة لمساعدة المعلم أو المعلمة. A 2 means they need some teachers' help. إذا تكون درجة الطالب 2 بيكون بحاجة لمساعدة يعني من المعلم. A 3 means that they just need a little bit of teachers' help. إذا بتكون النتيجة رقم 3 بيكون الطالب بحاجة لمساعدة مش كثير يعني من المعلم، لمساعدة بسيطة. And a 4 means that they are independent and they have mastered that skill. وإذا بتكون نتيجة الطالب 4 بيكون الطالب معتمد على نفسه وصار أصبح يفهم اللغة الإنجليزية لوحده. And again, we want to look at progress. وهم دائما المعلمين والمدرسة دائما بتطلع على تقدم الطالب في لغته الإنجليزية، في التعليم تبعه، في الصفوف، في النتائج تبعه. For example, if your child is an entering student this year, an entering English language learner, then we want to see that student progress to being an emerging English language learner by the end of the year. يعني بتعني لكم إذا كان الطالب لسه مبتدئ في اللغة الإنجليزية هم بيصمموا على أساس من أول السنة لآخر السنة يكون عنده تقدم للدرجة الثانية وهي درجة emerging، يعني في إنه يصير يفهم لغة إنجليزية. It is so important to remember that we are always looking for our students to progress and be improving. ودائما المدرسة والمعلمين دائما بفضلوا يشوفوا الطالب في تقدم وفي تعليم جيد للطالب على مدار السنة. Now I'm just going to show you where you can find some information from Rush Henrietta Central School District. وهلأ بدها تفرجيكم كيف انتم بتقدروا تحصلوا على معلومات من دائرة التربية والتعليم لرش هنريتا. When you registered and gave your email, you should now be receiving e-news. ولما انتم تسجلوا الطالب وتعطوه المدرسة مثلا الايميل تبعكم بصيروا يبعثوا لكم كل الأخبار عن دائرة التربية والتعليم وعن المدرسة تبعت الطفل تبعكم أو الطالب أو الطالبة اللي انتوا المدرسة بتبعتوه على مدرسة هنريتا. You can also check our website at rhnet.org. أو بتقدروا مثلا انتوا توجدوا المعلومات على الموقع تبع دائرة التربية والتعليم رش هنريتا سكول ديستريكت اللي هي بتكون rhnet.org. You also may have been receiving some phone calls from Rush Henrietta. If you see Rush Henrietta on your phone, please answer it. It is probably important information. ومعظم الأوقات بيجيكم تلفونات على البيت أو على تلفوناتكم، والتلفون هذا من المفروض لما يجيك تلفون وتشوفوا اسم هنريتا سكول ديستريكت يعني بفضلوا إنكم تجاوبوا على التلفون أو تقروا المسج لأنها بتكون معلومات مهمة بالنسبة للطالب أو الطالبة اللي بتروح على مدرسة هنريتا سكول ديستريكت. If you like to go on Facebook, Rush Henrietta CSD is on Facebook.
وإذا بتحبوا يعني تروحوا على برنامج الفيسبوك، تقدر تروحوا على الفيسبوك رش هنريتا CSD، بتشوفوا الفيسبوك، بتشوفوا رش هنريتا سكول ديستريكت على الفيسبوك كمان. And if you are somebody who likes Twitter, your child's teacher may have a Twitter account, and our superintendent also has a Twitter account. أو إذا يعني أنتوا في عندكم برامج تويتر وبتحبوا تروحوا على تويتر كمان، المعلمة تبعت الطفل تبعكم أو الطالب أو الطالبة بتكون على تويتر، إلها موقع على تويتر، أو المسؤول اللي بيكون من هنريتا سكول ديستريكت بيكون على تويتر كمان. So thank you very much. We look forward to working with you and your child this year. And if you have any questions, please contact your child's teacher or ENL teacher, and they will be more than happy to help you. وهي بتشكركم جدا، وإذا عندكم أي سؤال تقدروا تتصلوا في المعلمة أو تتصلوا في مدرسة الطالب أو الطالبة اللي تروح عليها، وإذا عندكم أي سؤال بتسألوه، هم على استعداد يكونوا يجاوبوكم على أي سؤال أنتوا عندكم إياه بتحبوا تستفهموا عن الطالب أو الطالبة اللي بتروح على مدرسة هنريتا سكول ديستريكت.